كبرات تخطاتلتنا حدشت معبالتات زعلت حيزنا مصينا لنا حدشت زخونكم سبسكرايب مقبار يترسعون كلكم تخطاتلتنا شير لايك بمقبار وانك تتابعنا بخبرنا عدمنا أرست زينانها أيرات حبرات عرب إمريت بولي معرفة نفرتي ملالسا كم زلوات حبيرو نايسات لايت تقوزاز ارتحيزم وزوص مشترا حبريتانا بخم كنبلئنا زي تمارخ أبالات حيل حارة مريت سراويت تقراي كم زتركبهم تحبيرو حيل حارة مريت نايم كالخال هجر كدان تخريني واقع كم زلوك صبص أنحن تخون حجر ما ببزحي مارخ كم زلوتا يقاليسو علا زرزرنا بخم كنبلئنا قلقالوت انترنت تقراي بزملكة حدش حابريتا وصيالو زرزر كسعبيهم عبلعلي سراويت تقراي حدش ناي درون متقعته كام زتفصمه تحبيرهم اتي زتفصمه متقعته درون ون عبلعلي ارم 30 حدن كم زخونه اي زقلق زلا ابي احمد بميدياتاتو حوحاتن بلصقنا ناب كينيا دردر كايد ايام زبل مزنقعن اب مريت زي لوفر ميديانا قبر بلعلي سراويت تقرايقن حدش دبداب درون كام زفصمه داتتصبصبا يركب كان في ميديا ارم 30 حدا نون نتي بلعليا تخفيت زلا وفر زملكات ملس هيبالا زرزرنا واخم كنبلئنا أمباسادر أمريكا بإثيوبيا مس دكتور دبرصيون ناي سلك زتا كم زغبره تحبير الله وانا نطبطاتو اتنغغرنا باخم كنبلئنا وهاب قال حوحات بوغن حوحات ابلعل بلصقنا زتححاز مرقصين قلص غيرو الله اتوهاب قال غداي معراب تግራይ ጥራሕ كم زيكونون قلص غيرو الله وانا نطبطاتو خقصليا كبراتنا نايزي امناي كالوتن بركز زبل معبالتاتن كنكافلكم إنا ختكتاتلنا بخبرنا عدمكم زي تمارخ أبالات حيل حرامري سراويت تقراي قبلهم كم زلت حبيرم بأن جنرال ود عن طرز مرة حيلي حرامري تناتب هلا زي صوعنا يبلصقنا أورومنا يتفقات بروجكت تقراي حدان مبلع زي تمسرته بروجكت انتخون بناي بعلو مرة رحنا تمرحة بلعل سراويت تقراي تنكساتات كفصم دحر مصنح حبز قرب أوان كن مسمكل خال هاجر إثيوبيا كحواس بزتوسنا مساراتنا يمكل خال هاجر إثيوبيا نايدم بخدان تخديني واقع كام زلون تمالاب عبز تجبراني حتى إرجزي وجهون عبالاتو بفانو زتمارخون تخونو سراويت تجراي كركبام كم زتجبر زترخب حبريتا يرد أبتياب جنبار قبوش أبي برز تخايدة وجه كل 250 حدا سراويت بلصقنا المشارختون زتمارخون تخونو كاباتم دمات شعت أبالات تحيل حارة مريت مخانا من سراويت تجراي كم زتركبوا من زترخب حبريتا يرد إذا كم زيلن هالو حبرات عرب إمريتنا بإثيوبيا تقبرو زلا دقافات أنا خيرا خمس غصلت اللوتا قليصهم ناي بررات غصاص ارتتكالات حيزا مغوزوز حبريتا كم زحبراب زسومن طراح عبولي معرفة نفر تخلت كارغوتات حبرات عرب إمريت كم زعرفا قليص أمالهم حبرات عرب إمريت بحمدان داقالو نزم رح سراويتون لعل زخونا دقافنا قبرات انتتخوون يخون مبار يسعار كم زلون كابوانا تحستاتي هدم كم زلون داتا زبزبا يركب اتحايلي ملأ بملأ السعر كم زلون سودان نساتوس كم زلان زقلس جنرال البرهان مسعماس جنرال حمدان داقالو ندردر دلو مخان زقلس اخوينو سلطان كففل زبهال جن يلن كبل قليسو علام إذا كم زيلن هالو أمباسادر أمريكا بإثيوبيا دكتور دبرصيون بسلك زتا كم زقبرو تحبيرهم أمباسادر أمريكا كم زكبل كم زقلس أزوص حبريتا يرد تانكتاتن كبرت مدافع نابز قربا اوان كاب إيرتران اب تقراي كم زاتو أمريكا تفلت إيا أمباسادر ماسينينغا وسيخو قجت شرارينا زجمر كموان نسخاتكم إيخوم ديبلوماسي ومنقدين زقدفكم وان زدخم كموان وان نسخاتكم إيخوم بمبال نحوحات برتعنا غافيتا كم زقربا تفليتو علام إذا كم زيلن هالو دقفت بلسقنا زخونا ميدياتاتا بلعل سراويت تقراي حدش ناي درون متقعتا كم زتفت أمنا قلس آن تركبا دقفت قالسة تقراي زخونا ميدياتات جن أبلعل سراويت تقراي زتفت حدش دبداب درون يلن النابلي ركبا بمسارة حابريتاتن دقفت بلسقنا زخونا ميدياتات اتمتقعت درون زتخايدا أبلعلي أبالات أرم 30 حدا كم زخونا متقعت زتفت أمن لبوتا دمام أبزوا سمين ولا فلي بوتا وتوت مريم حلفيلو أبزركب كبابا كم زخونا ناقلس أي ركبا بتمتقعته وان كبير قدعات كم زبصحه غازيطኛ دساي አሸናፍ حاويسو كالوت دقفت بلصقنا زخونا ميدياتات ناقلس أن تركبا
بوغان تግራይ ግን ፕሮፓጋንዳ ብልጽግና ከም ዝኾነ እዩ ዝነገር ዘሎ እዚ ከም ዘይለን ሓለወ ኣርሚ 31 ወይ ድማ ሰላሊዓ ብድሮን ከም ዝተወቅዐት ይንዝሐላ ኣርሚ 31 ወይ ድማ ሰላሊዓ ብጸላእት ዘይላ አጀንዳ ዝንዝሕ ዘሎ ቀንዲ ምኽንያት ዝተወሃባ ልእኾ በአግባቡ ከም ትፍጽም አሸንኳይ ወገን ጸላእይውን ከም ዝኣምነሉ ምስክርነት ንምሃብዮም ጸላእይ ዝደለየ ጉዳይ ንምፍጻም ናይ ሓሶት ፕሮፓጋንዳ ከም ዋና መሳርሒ ይጥቀመሉ ከም ዘሎን ፈሺሉ ዝሓደረ ትረኻ ምዃኑን ክፈልጥ ኣለዋ ኣብዚ ሕጂ እዋን ጥንካሬን ሞራልን ሰራዊት ትግራይ ንምድኻም ብሚሊዮናት ገንዘብ ተቐቢሎም ሹም ኣሃዱታት ኣብ ምጥፋእን ኣብ ባይታ ዘየለ ናይ ሓሶት ፕሮፓጋንዳ እናነዝሑም ኣብ መዝገብ ጸሊም ታሪኽ ዝሰፈሩ ተጋሩ ውሕዳት ኣይኮኑን أكال إذن حاسد بروباغندا لو معدة 12 ورح 2018 عام تمهرت أرم سالسان حدا ويدما سلالعة بدرون كام زتوقعت أفنياتات سألات حزب تግራይ محبرة وميديا ينوحال لون انتخونا أرم سالسان حدا ويدما سلالعة حزب تግራይ زهبال أخن مفصام ጸላእቲ ኣብ ዝበልዎ ቦታ ዘይኮነስ ህዝቡን መንግስቱን ኣብ ዘቐመጠ ዕርዲ ትርከብ በዚ መሰረት ከዓመላ ህዝብናን ሰራዊትና ናብ ልዕሊ ኣርሚ 31 ወይ ድማ ሰላሊዓ ዝተነዝሐ ናይ ሓሶት ሓበሬታ ካብ ሓቂ ዝረሓቐ ምዃኑ ብምርዳእ ንዘይተርፍ ዓወት ክትቃለሶ ንሕብር ዘለዓለማዊ ክብርን መጎስን ንጀጋኑ ሰማዕታትና ክፍሊ ሚድያ ኣርሚ 31 ወይ ድማ ሰላሊዓ إذا كم زيلن هالو حوحات أبلع بالسجنا زلوا مرجع قلت جيرالا وهابك على حوحات آيتم كأيلاس قدام بالسجنا ولا معراب تجراي أنت أركبا أتوقع خاص عليك قبل جالس علام تحالف كم زجلس أو بالسجنا كابسلت أنت زيت عليو مس شخيا زت تسقعت كل قالس كل جزينا نبعت نبر كم زبهال بالسجنا كابسلت أنت زي علينا يهزب تجراي سلام وأي ركبن سلازد ما بزحج وانت وان على ما بالسجنا كابسلت أنا مقلع ينبر بزعوام معراب تجراي كم زي كنا بزحبوك على محتاج قلت جيرا لام إذا كم زي لأن هلو كبرت مسارحتات أب معرفة نفرت مسوعي راقفها كم زلوات حبيرم أب إيرترا ودوات كتما مصوع بناي سعنات نفرت العلي عقان مسعانن زتفلالي عينتها صوارن يراقفا كم زلهم بسات لايز تسألو سألتات يحبرم بمسارات اتي استرخب حبري تأزاز وتهدرو حيلتا السودان جنرال البرهان بزعزوزا مسارات كاب سودان حيالو نايز عنات نفرت تتقيمونا بحيلتات تقراين حيلتاتون زد لمسارحن بفقاد إيرترا بمعرفة نفرت مصوع زي تراقفا صوار مسائلاتن زي تفلالي عينت تتكوستن يقبل كام زلو تفريدهم كاب بيلاروسن إيرانن زمسا نايز عنات نفرت قد مخلطة معالتا بمصوع كم زعل بابسات لايز زي تسأل سألتات يحبرهم الزلع الدرجة من قصاص وتحدراوز عنات نفرتنا بمعرفة نفرت مصوع زر أزلو من رقافنا وتناصوارن وتحدراون بوليتيكاون كونتات التزوبان بقاربا كان كتاتلو زت قلبو حدش سمع بالتات كم زلو زملكتيهم أنبأركز كبرات تخطاتلتنا زيناتات زعلت زيامي مسلو نيرم أو قداي تقراي إيرتران إثيوبيان كم أول هلوي معبالتات قرن أفريقيا بزملكت تكوس معبالتات نخبص حكم حدش زخونكم سابسكرايب مقباري ترسعو شير لايك بمقبار ون كتتبابعنا بخبرنا عدم حدش زينا انطلق نوتيفيكيشن نخبص حكم ون اتانا يدول ملكت كليك مقباري ترسعو سلام